هو فعلا الدولار امان اكتر؟ اكيد سمعت كتير الجمله دي، بس دلوقتي الحال اتبدل. فلو كنت واحد من الناس اللي شالت فلوسها في دولارات وقالت ده امن عليها من التضخم، اكيد دلوقتي بتتابع الاخبار وشايف الدنيا مقلوبه. الجنيه انتعش قدام الدولار لاسباب كتيره متعلقه بالوضع الاقتصادي المصري، وكمان ترامب جه زودها بقرارات ولعت الحرب التجاريه مع الصين وحطت على الدولار اكتر، والذهب طار للسما وعدى ال 4000 دولار للاوقيه عالميا. طب ايه اللي حصل لده كله؟ ونعمل ايه دلوقتي؟ نروح للبنوك نديهم الدولارات، ولا نحول الدولارات لذهب، ولا نصبر عليها ونخلينا زي ما احنا؟ انا محمود طولان، وفي الحلقه دي هقول لك ايه الصح اللي يحافظ على فلوسك. بس خلي بالك قبل اي حاجه، اي تعامل في بيع او شراء او تحويل للدولار لازم يكون من جهه رسميه ومصرح بيها. السوق السوداء مخاطره كبيره ومخالف للقانون. ودلوقتي تعالوا نشوف الرابط بين اللي بيحصل في العالم وبين نزول قيمه الدولار اللي في ايدك. اكيد دلوقتي اللي شايل دولارات بيصحى كل يوم يبص على السعر ويقول هو انا كسبان ولا خسران؟ الدولار بينزل ليه؟ فانت اكيد مصدوم، وتحويشه العمر اللي شايلها في دولارات قلت في ايدك. فاول سؤال هجاوبك عليه النهارده، ايه اللي خلى قيمه الجنيه تعلى قصاد الدولار؟ اولا كده الدولار كان وصل في ابريل السنه دي ل 51.6 جنيه، لكن دلوقتي احنا بنتكلم عن 47.35 وقت كتابه الحلقه. واسباب النزول ده منها ان تحويلات المصريين في الخارج ارتفعت بشكل قياسي، بنتكلم عن حوالي 23.2 مليار دولار في ال7 شهور الأولى من السنة، والسياحة كمان عائداتها زادت. والبنك المركزي خفض الفايدة للمرة الرابعة السنة دي بعد ما الأسعار والتضخم نزلوا ل 11.7% في سبتمبر، ودي أول مرة نوصل للمعدل ده من سنتين. وأكيد الخطوة بتاعة المركزي مربوطة بتشجيع الاستثمارات وتحريك السوق، فاحنا بقى عندنا وفرة دولارية، فده طبعا ساعد إن الدولار يهدى ويستقر. وكنا بنقول اللي مستني يكسب من الدولارات فده مش هيحصل دلوقتي، لحد ما جه ترامب وحط على الدولار اكتر واكتر. ترامب رجع يفتح النار والحرب التجاريه مع الصين مره تانية، وفرض رسوم جمركيه 100% عليها من اول نوفمبر. كمان الاغلاق الحكومي الجزئي في امريكا خلى السوق يفقد الثقه في استقرار الاقتصاد الامريكي على المدى القصير، وده عمل حاله توتر كبيره في الاقتصاد العالمي، خلى المستثمرين يجروا ناحيه الامان ويبعدوا عن الدولار. الامان هنا هو الذهب، والنتيجه ان الدولار بدا يضعف عالميا، وفي الوقت ده الذهب طار حرفيا وعدى ال 4000 دولار للأوقية لأول مرة في التاريخ. وده حصل لأن الناس جريت على الذهب كملاذ آمن بسبب الخوف من اللي جاي، وبكده العالم كله دخل في موجة جديدة من القلق. طب تعمل إيه دلوقتي في الدولارات اللي معاك؟ في مننا اللي ممكن يكون دخله بالدولار او كانت تحويشه عمره بالدولار اللي شايلها من سفريه مثلا، وفي برضه مننا شايل شويه دولارات كده في البيت او في حساب قال لك امان للزمن عشان التضخم والغلاء. ايا كان، المهم اللي بنأكد عليه دايما ان مصادر بيع وشراء الدولار لازم تكون رسميه وقانونيه، وابعد عن السوق السوداء خالص مهما كانت بتحاول تغريك بمكسب. المهم ان اللي شايل دولارات الخبراء شايفين ان النوع ده محتاج يراجع تفكيره دلوقتي لان الظروف اتغيرت، والخبراء بيقولوا ان في ادوات تانية بتتحرك وبتكسب. عشان كده الخبراء بينصحوا ان اللي شايل دولارات للزمن ممكن يحول جزء منها تدريجيا مش مره واحده، يحولها لاصول اكتر امانا على المدى الطويل زي الذهب. وبيقولوا ان محفظتك الاستثماريه خلي فيها من 5 ل 10% ذهب، وفي اللي بيقول من 5 ل 20%، لكن في الاخر امكانياتك وحجم مدخراتك واحتياجاتك للسيوله هو اللي بيحدد النسبه دي. ولان دلوقتي في سعر تاريخي فاشتري تدريجيا بمبالغ مش كبيره قوي، فلو حصل تراجع وده وارد يحصل قدام يبقى ما خسرتش، ولو حصل صعود وده المتوقع تبقى انت ماشي مع الموجه. طب ازاي اكون ما خسرتش؟ لانك هتكون بتعمل حاجه اسمها في الاستثمار متوسط التكلفه، دولار كوست افريجنج، وده بيخلي سعر الشراء بتاعك متوزع بين المرتفع والمنخفض. فلو نزل السعر بعد اول عمليه شراء تقدر تشتري تاني بسعر ارخص، فتقلل متوسط التكلفه فما تبقاش خسران حتى لو السوق تراجع مؤقتا. واكيد الارجح ان الدنيا مش هتهدى بالساهل، فتكون انت قللت شويه من تراجع قيمه الدولار وحققت شويه مكاسب مع الذهب. وعامه التنويع هو دايما النصيحه اللي الخبراء بينصحوا بيها، عشان حاجه تشيل التانيه. يعني الدولار اتاثر فالذهب يشيل،
البورصه حالها اتقلب، اهو مأمن نفسك بذهب او ودايع. وفي اصوات تانية الاقتصاديين شايفين ان في مصر مش هيفرق لو شايل فلوسك في ذهب او دولار، المهم تكون حامتها من التضخم، ودول بيراهنوا على قوه الدولار مهما حصل من نزول. بس لو جينا نحسبها، لو كنت شايل 1000 دولار من اول السنه، وقتها الدولار كان بحوالي 50 جنيه، يعني كنت ماسك في ايدك تقريبا 50,000 جنيه. النهارده الدولار بقى ب 47 جنيه 35 قرش وقت كتابه الحلقه، يعني نفس ال 1000 دولار النهارده تسوى حوالي 47,350 جنيه، يعني قيمتهم بالجنيه نزلت اكتر من 2500 جنيه من اول السنه. طب تعالى كده نشوف لو كنت اشتريت بيهم ذهب في يناير، ساعتها كانت الاوقيه العالميه بحوالي 2796 دولار، يعني تشتري اكتر من 3 اوقيه حوالي 10 جرام ذهب عيار 24، النهارده الاوقيه ب 4041 دولار. وده معناه ان نفس كميه الذهب اللي كانت ب 1000 دولار في يناير بقت تسوى دلوقتي حوالي 1442 دولار، يعني قيمتها بالجنيه حوالي 69,000 جنيه تقريبا. فاللي حوط فلوسه بالذهب كسب حوالي 19,000 جنيه، واللي سابهم دولار خسر قيمة الفلوس. طب يعني الذهب هيحقق لي ربح كده؟ المفاجأة ان الذهب مش وسيلة لتحقيق الربح، لكنه اصل تحوطي مش اصل ربحي، يعني تلجأ له عشان تحافظ بس على قيمة فلوسك وقت الازمات، مش عشان تكبرها بسرعة. الخبير الامريكي جيم ريكاردز بيقول ان الذهب بيكسب لما كل حاجة تانية بتخسر، يعني هو خط دفاع يعتبر بيحميك من الخسائر. والذهب عامة بيمشي ببطء، واوقات بيفضل ثابت شهور، واوقات تانية بيطلع لما يحصل ازمات في العالم زي اللي بيحصل دلوقتي كده. لكن بعد الطفرة دي طبيعي يحصل تصحيح، وساعتها اللي اشترى بهدف المكسب السريع ممكن يلاقي نفسه خسر جزء من قيمة فلوسه. انما اللي اشترى عشان التحوط عارف انه حتى لو نزل الذهب شوية القيمة الحقيقية لفلوسه محفوظة. طب يعني كده خلاص راحت على الدولار خالص؟ هقول لك التاريخ بيقول ان العملة المهيمنة عالميا ما بتفقدش مكانها بسرعة. بعد الحرب العالمية الثانية الدولار لعب دور قوي جدا من خلال نظام بريتون وودز، ومن ساعتها بقى محور النظام المالي العالمي. ورغم كل الازمات اللي مر بيها الاقتصاد الامريكي من أزمة 2008 لجائحة كورونا لارتفاع التضخم بعد الحرب الروسية الأوكرانية، الدولار قدر يحافظ على مكانته لحد النهاردة. صحيح الذهب بدأ يزيح الدولار، لكنه مازال بيمثل حوالي 41% من احتياطات البنوك المركزية في العالم كله، يعني حتى لو نسبته بدأت تقل تدريجيا لسه مفيش بديل قادر يقدم نفس مستوى الثقة والسيولة والانتشار اللي بيقدمها الدولار. وده معناه إن الدولار ما فقدش مكانته، لكنه داخل مرحلة إعادة توازن. العالم بدأ يميل لفكرة تنويع الأصول والاعتماد أكتر على عملة في التجارة والاحتياطات طبعا، لكن مازال الدولار هو المحور الأساسي. والخبراء بيقولوا إن اللي بيحصل دلوقتي أشبه بمرحلة تصحيح في قوة الدولار، مش انهيار كامل ومش خروج من النظام. فلو معاك دولارات النهاردة خليك متزن، احتفظ بجزء منها كتحوط طويل المدى، وحاول توازن بين الذهب أو أصول ثابتة. الهيمنة الأمريكية ممكن تضعف نسبيا، لكن الدولار مازال أساس النظام المالي العالمي لحد يومنا ده. ودلوقتي هل بتتفق مع الرأي اللي شايف إن الدولار هيفضل بقوته وبيقول لك ما تحولش فلوسك، ولا الذهب هيفضل الأمان الوحيد؟ قول لنا رأيك في التعليقات، وما تنساش اللايك، وكالعادة شير الرابط.